وراي خوي. لا لا حيشبني حيشبني. لا لا ابعد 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 عني. اجا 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 سحبني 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 سحبني. كيفكم يا خي؟ شو الاخبار؟ رجعنا لكم بفيديو جديد، واليوم اللعبة ميمس معنا على الخط زويا. اتمنى يعجبكم المقطع، لا تنسوا من ال like وال share وال subscribe اذا عجبكم الفيديو، وبترككم مع المقطع. لسه ما عم يدخل. شوي بيدخل. لك هلا حبي، السلام عليكم كاكا زميلي. تعال ها. هلا زويا، هلا الشيخ، هلا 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 هلا. Yo, yeah my big boss. يا جاهز؟ يلا روح. بوصلي بوصلي بناش، اذا بدك بيل روح اشتري بيل. طيب يلا. جلد خيي ابو حمية يلا. جلد. طبعا نحن شفنا مقتطفات من اللعبة يعني، بس انه ماشي الحال. هي لعبة رعب يعني عموما. وحشين وفلوس كثير، صح؟ يا ايه. اهلا وسهلا. هلا يلا وين نروح؟ وين هون؟ نروح؟ يلا ها ها. يلا بنحصل loot من تحت بسرعة ونطلع. Okay. فاضي. هاي الحفرة هون، دير بالك. في باب يمين وباب يسار. طيب. هاي شمسية. Okay. وهذا حذاء. وهي طيارة. لقيت روبوت 53. طيب يلا. أنا طالع ودي لفوق. طيب في ضفدع هون. 94. في واحد هون، في واحد هون. خلص. اخلي اخلي. ها هو ها هو ها هو ها هو. من الطريق. من عندي من عندي من عندي من هون. اخلي اخلي، روح روح روح. اخلي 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 بسرعة بسرعة. اجينا اجينا اجينا. أنا وين صرت فوق؟ أنا وين كنت؟ فتت باب ثاني. مش هذا لحاله ب 94. منظرك وانت الطيار. يلا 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 يلا. جيتك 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 جيتك. حلو، هذول 30 واللي معك 105. ترى بكفوش، ارجع. يلا. حاول ما نروح ونجي كثير. هاي صوتك يا عم بيطلع. صح حظك نقصت اهلي. خشي ولا ما؟ ما في هون. ايوه في وقت. عم نفتل مكاننا هيك نحن. لا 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 لا، انا حفظت الطريق. والله بقص شو اسمه ايدي يعني مشان العالم ما تفهمنا غلط. هذا هي الطريق تاع المي. طيارة. ولا؟ في واحد هون. بس يلا. لحظة في شغلة. هذا مج. ماشي. يلا. وصلنا لطريق مسكر. مسكر. فت الطريق. فت الطريق. ثواني ثواني ثواني. نظل شحن. ها ها شحن، ها شحن، تعال. ركبيت البيل، تعال. يلا. عم نغزل مكان كبير. okay الطريق، تا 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 تا. في قداحة. مش غالي. 24 يا زلمة، طاح حظك. مسكر، لا تجي. جيت. لا ولا تجي. وكذوب علي كذبي. بدنا نلحق. في واحد اجانا، اجانا واحد، اجانا واحد، بسرعة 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 بسرعة. بس ولا شو اللي I love you too. إذا عندك شو اسمه باب تقدر تسكر تا فيه. تا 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 تا. فوت، اطلع اطلع اطلع. سكر سكر. طيارة. بس عاش. هو يسكر ورانا يعني؟ بيسكر ورانا، يلا. في ركض برا شايف. ايوه ايوه. في في ليك ليك ليك، اجانا اجانا اجانا. هذا مش ايوه واحد منهم. انا اللي عند القطار، انا تا تا تا. okay انا الثاني، انا اللي وراك. okay okay، هذاك هو اللي وراك هو. سلام يا صاحبي. اطلع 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 بسرعة. 250 ممتاز. 275، يلا. وقع البيت. روح يا جبل. لك عاش. easy. لك easy peasy يا عزيزي. يلا اليوم الثاني نختار كمان هاي. بنروح على الباب اليسار. okay. okay. بس ثواني خليني اطلع البيل، انا زتيته بالاغراض. طالع خذ راحتك. okay. هون ما عادش في شي، خلينا نطلع. كنت ماشي في الطريق. تارارارارارا. دير بالك شوكة. وين راح؟ هاي الطريق من برا لهون. اجا سنجوب. سنجوب سنجوبي اركض عليه بخاف. سنجوب سنجوب. هون ما في شيء، ارجع. لقيت واحدة. لقيت شغلة ثاني. هذا انت؟ هذا وين أنا. انت؟ وينك وينك؟ لا انا هون، انا جوا هون. هذا انت؟ ايوه. مع اساس لقيت وما لقيت شو؟ ايوه لقيت شغلتين بالارض، هي واحدة الثالثة. خلاص انا full. ابعد يا وسخ. يا اضربه اضربه. تعال تعال تعال. شكرا. هون الطريق. هون من هون. وينك؟ هون هون. متأكد؟ اصحى الشوك. okay. يا زلمة. الباب الثاني، الباب الثاني معلش. يلا. وراي. خوي لا لا حيمسكني حيمسكني. تعال ابعد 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 عني. اجا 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 اجا. سحبني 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 سحبني. وين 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 اخذك؟ وين اخذك؟ سحبني. اخذك يسار ولا يمين؟ مش عارف. راكض وراي. لقيت بطارية. جيت انا، جيت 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 جيت. تعال يلا. خالص. شكرا له لل NPC خلاني اجيب بطارية. منيح انه ما بيعمل شيء. لا لطيف جاي هذا، جاي اروح النانا. ايه بس منظره يا لطيف. okay okay okay، سنجوب سنجوبي، يلا. هاي يلا دير بالك شوك. تعال نلحقه، تعال. okay لقيت. حيتوهنا. في واحد، في واحد، في... ارجع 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 ارجع، اخلي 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 اخلي. ماشي وراي. والله لقيت شغلي 25. okay. اجى ابو ال لا بربك كلهم اجوا. اركض اخلي اخلي اخلي. يما يما يما، لا انا هربان. سحبني سحبني، اطلع اطلع اطلع. ايوه انا طلعني لبرا عاش. ايوه بس نزلني لو سمحت. اول مفرق يمين. بس يا حبيبي، بس يا حبيبي، بس يا حبيبي. thank you ليلى. يما في شو اسمه. thank you يا حبيبي. لا لا. اجوني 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 اجوني. سلام محترم، جيتك انا هون برا. انا هون ضيعت. انت وين مش هون برا؟ انا عند القطار. عندي هون. وين عندك؟ جوا تحت انا. انت لسه تحت؟ انا طلعت صرت ضيع. انا متت، يلعن ابوكم كلاب. وين وقعت؟ فجرت فيي القنبلة. يلا معنا 40 روح اطلع اطلع. سلامة صاحبي. لعن ابوك كلب ابن كلب. مش قادر. والله كويس اني طلعت انا، منيح انسحبت. ايه والله منيح اللي سحبك القرد، يا ريته سحبني انا. ايه والله سحبني لجنب الباب. يلا. Are you ready مناع؟ البيل معك، انا ما معي بيل. ها؟ ماشي full معي. قول بدنا نرمي هذول هلا. لا هسه عندنا الدور الثالث، اليوم الثالث. okay ثواني خليني اشحن. بدنا نروح نستكشف شوي اذا في شي يمين شي يسار. تعال. يفضى عرضه. نقز اهلي يا زلمة. مشكلة تحت اصلا مش فوق. في واحد، في واحد. يما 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 في واحد، في واحد. اخلي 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 اخلي. انا سمعته عم يحكي بصوتك. اجا وراي، اجا وراي، اجا وراي. خلاص انا طالع. اجانا اجانا. سلامة صاحبي. ظهرك يا صاحبي. تعال نجرب شغلة نبيعها. هاي شو قديش حقها؟ 15 وهذا 9. هات لنجرب نبيع 9. شو بيعطينا؟ اعطاني 2 ويسكي. نفسها شربتها انا، بس بعرفش. بتشيل ال toxicity. okay خليها معنا لكان. okay يا حلو، انا شربتها بس. روح. ماشي انا راح اخليها للاحتياط، راح ضل شايلها. بس لو طريقة عرض ال heal أكثر من هيك واضحة يعني. صار بده صيانة. ميمسز عدلي طريقة عرض ال heal. ايه ماشي يلا ان شاء الله الدق الجاي. ثواني خليني زدت هذول هون والبيل وخلي الباقي. طيب هاي بنام حلو. شو ضل؟ طيب هذا هذول نشيلهم. بعد في قداحة. حلو. يا oh my God، 454. حلوين. يلا لهون بيكون خلص الفيديو تبعنا معكم لليوم. اتمنى تكونوا استمتعتوا. اذا عجبكم المقطع لا تنسوا من ال like وال share وال subscribe. تعليقاتكم اذا عندكم اي انتقادات او امور تطويرية يا ريت تكتبوها تحت. واتمنى عن جد كثير تكونوا استمتعتوا بالفيديو. سلام.